عالشارع واركضوا، اركضوا معا، اركضوا جميعا، اركضوا كلكم. بيروت لكم كلكم ولبنان لكم كلكم. إن الرعاية الخاصة التي يبديها بنك لبنان مهجر لسباق تنبع من حرصه على مزاولة وتطوير أدائه في مجالات المسؤولية الاجتماعية. نحن عم نوصل لأنكم أنتم معنا، لأنكم حاطين ثقتكم فينا. Our program caters to everyone. Whether you're an average runner or you don't think you can run and you want to choose, this opportunity is yours now. And it's all for free. Because with the Gatorade BMA training program, we all win. كمان حبينا سنة نبلش ب collection جديدة للبيروت ماراثون يلي هي تياب اختصاصها الرياضة، مثل اللي لابس هون هلا عليهم شعار البيروت ماراثون، وهي collection حتكون مأمنة لل professional ولكل واحد حابب يعمل sport. كل ريع هالمشروع هيدا يرجع لل charities بالبيروت ماراثون. الرياضة عنوان كتير كبير، خلينا نستثمرها بلبنان. الرياضة بتوحد، الرياضة هي لغة تدخل إلى قلوب الناس كلها. لون بيروت ماراثون السنة عنوانه انزلوا على الشارع بس اركضوا. بدنا ننزل على الشارع حاملين قضية لنركض من أجلها، لنركض للخير. For life I'm running, for hope I'm running, for life I'm running, for hope I'm running. الحقني الحقني رح تسبقني، لاقيني بلاقيك من هون لهونيك، شريك انت شريك بالبيت ما بخليك، قوم الحقني وسبقني بالماراثون. الحقني الحقني رح تسبقني، لاقيني بلاقيك من هون لهونيك، شريك انت شريك بالبيت ما بخليك، قوم الحقني وسبقني بالماراثون. كرمالك يا لبنان طلينا بأحلى لون، خلينا كل الكون شارك بالماراثون. من كل الأعمار ركضنا كبار وصغار، رح منضل كتار ونركض وين ما كان. والمشوار بعيد بدنا نمد الايد ونساعد انسان. It's time to run, we're having fun. Roll on your feet, on the wheel. The sweat is rolling down your face. The marathon day, the marathon day, the marathon day, the marathon day, the marathon day. أخيراً بقول إنه هيدا الحدث هو لإلنا ولإلكن.